بما انكم طلبتوا شوربة البروكلي فلازم اعمل لكم احلى طريقة ليها عشان نستفاد من فوائد البروكلي وفي نفس الوقت نشرب شوربة تدفينا وطعمها حلو قوي. انا عارفة ان كتير بيكسل يجيب البروكلي بس لازم تجيبوه لاولادكم لانه بيحتوي على كالسيوم وفيتامين كي اللي بيقوي العظام والاسنان وكمان بيعزز المناعة وبيقي من السرطان. ولو مش بيحبوا البروكلي ما تقلقوش، مش هيعرفوا اصلا ان الشوربة فيها بروكلي لان الجبنة اللي تشيدر وشوربة الفراخ بتخلي طعمها حلو قوي. وبجد دي من اجمل الشوربات اللي جربتها، طعمها حلو قوي وفيه نكهات كتير ومميزة. هسيب لكم المكونات والطريقة بالتفصيل تحت الفيديو، لازم تجربوها. بس ثواني كده قبل ما تمشوا ما تنسوش تعملوا لايك عشان تشجعوني اكمل لكم اكتر في السلسلة دي. والشوربة دي بالذات بحب اقدم جنبها خبز محمص وعين جمل محمصة، بيبقى طعمها حلو قوي معاها. لازم تجربوها وتقولوا لي رأيكم في الكومنتس. ولو اول مرة تدخلوا هنا ما تنسوش تعملوا فولو، شوفوا الحلقات اللي فاتت واستنوا الحلقة الرابعة من سلسلة حاجة دافية.